مهم جدا، وان شاء الله نتمناو حنا les supporters اللي راهم ماشيين، انا عارفين الجزائريين، نديروها كيما ام درمان وما نساوهاش، ام درمان ما نساوش. و شوف les supporters الجزائريين تاع الفريق الوطني ما تشكرش، ديما ديما مع هذا الفريق هذا، وكلنا مع الفريق. لابد الفريق تاعنا فريقنا، ما نقدروش. كاين شي ناس راهم يحوسوا شوية يخربوا، ما يعرفوا علاش. ها لا، خليو الناس تخدم، خليو الناس تقدم، وان شاء الله نجيبوا النتيجة من تم. هذه كيما انا مع السي سرار، هو يعرف كذلك، لاعب قديم، ها مازال يلعب خطره على خطره شويه. حنا كي نجيبوا نديروا النتيجه، نتعادلوا تماتيك، وهنا حاجة اخرى.